السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة مقنع. إن شاء الله إخواني، في هذه الحلقة سوف أقدم لكم أفضل وصفة للطيور، فتابعوا معي الفيديو. إخواني، كما تلاحظون معي هذا اللوز، كما تلاحظون معي، وكذلك هذا الحمص، وكذلك التمر كما تلاحظون معي. من الأفضل أن تكون التمر رطبة كما تلاحظون معي. أول شيء نأخذ التمر. كما قلت لكم، التمر ضروري أن تكون رطبة. أقوم بإزالة الغصن. كما تلاحظون معي، أقوم بإزالة الغصن. أخذ كمية التي سوف أحتاج لإعطائها للطيور في يوم واحد، يعني لا أقوم بوضع كمية كبيرة حتى تفسد. أقدم لهم كمية قليلة التي سوف يأكل فيها اليوم والغد إن شاء الله. أقوم بعجن هذه التمر كما تلاحظون معي. أقوم بعجن جيدا هذه التمر. شيء ضروري جدا إخواني هو غسل اليد، ضروري من تعقيم الأيدي. لاحظوا معي جيدا، أقوم بعجن هذه التمر كما تلاحظون معي. أقوم بتقسيم هذه التمر إلى عدد أقفاص. إذا كان عدد أقفاص كبير ضروري أن نقدم كل قفص جزء من التمر. سوف أقوم أنا بتقسيمه إلى 3 مثلا. أنا الآن أقدم لكم طريقة. أقوم بعمل هذه الطريقة لنحصل على هذا الشكل. كذلك بالنسبة هذه كذلك أقوم بعمل هذه الطريقة لأحصل على هذا الشكل، وكذلك هذه. كما تلاحظون معي هذه. وكذلك سوف أقوم بغسل الأيدي. أقوم بأخذ الفرشيطة كما تلاحظون معي. أقوم بأخذ اللوز، ثم أقوم بكسره إلى أجزاء صغيرة. إذا كانت كمية كبيرة ضروري جدا من استعمال الطحانة لطحن الحمص واللوز.
أنا الآن أحتاج إلى قليل كما تلاحظ معي. أقوم بالطحن على شكل يدوي كما تلاحظ معي، وكذلك نفس الطريقة بالنسبة الحمص. كما تلاحظ معي نفس الطريقة بالنسبة الحمص. بالنسبة للحمص صلب، يحتاج إلى قليل من القوة والضغط حتى تقوم بكسره. كما تلاحظ معي أنا سوف أخذ كمية قليلة كما تلاحظ معي. كما تلاحظ معي انتهينا من طحن الحمص واللوز، وكذلك قمنا بعمل هذا الشكل بالنسبة للتمر. الآن سوف أذهب لإحضار قطيب لكي أقوم بإلصاق فيه هذا التمر. سوف أعود إليكم. إخواني، ذهبت لبحث عن قطيب ولكن لم أجد. سوف أستعمل هذا السليك، سأكتفي باستعمال هذا السليك كما تلاحظ معي. أحتاج تقريبا لهذه المسافة كما تلاحظ معي. كما تلاحظ معي لقد حصلت على 3 سليكات. كما تلاحظ معي أقوم بأعمل تبريم لها على هذا الشكل كما تلاحظ معي. وكذلك بالنسبة هذا ضروري أن أترك هذه العين لكي تمسك لنا التمر من السقوط كما تلاحظ معي. كذلك بالنسبة هذا السليك.
كما تلاحظون معي. بعد ذلك أقوم بلصق التمر هنا، كما تلاحظون معي. أقوم بإلصاقه على هذا الشكل. كما تلاحظون معي. عفوا. كما تلاحظون معي. ثم أقوم بوضع لها الحمص واللوز كما تلاحظون معي على هذا الشكل. ثم أقوم بتعليقها في القفص على هذا الشكل كما تلاحظون معي. سوف يتم تعليقها على هذا الشكل. ثم تأتي عصافير، طيور باتشي أو كناري أو أي طير، ثم يقوم بأكل هذه الوصفة كما تلاحظون معي. وبهذا ننهي هذه الحلقة، إلى حلقة مقبلة إن شاء الله، وشكرا لكم على تتبعكم.